ارتفعت حصيلة ضحايا حادث انهيار بنايتين متجاورتين إلى 22 قتيلا من بينهم أطفال، فيما أصيب 16 شخصا بإصابات متفاوتة الخطورة. نقلوا إلى المستشفى الجامعي بالمدينة لإجراء الفحوصات اللازمة وتلقي العلاجات الضرورية. هذا وتتواصل عمليات البحث والإنقاذ لإسعاف ضحايا يحتمل وجودهم عالقين تحت الأنقاض. روبورتاج موفدنا إلى فاس محمد الريشي وتقرير لإدريس بوسرحان. وسط الركام تواصل الجرافات إزالة الأتربة بحي المستقبل بفاس، حيث خلف انهيار مبنيين سكنيين ليلة أمس حصيلة بشرية ثقيلة. المعطيات الرسمية تؤكد تسجيل انتشال عدد من الوفيات بينهم أطفال، فيما نقل العديد من المصابين من ضمنهم حالات حرجة لتلقي العلاجات المستعجلة. والله جبدوا وحده وعاد جبدوا والآخرين اللهم عاد جسم ما حضيتش انا عديت واحد دابا عاد جبدوه. حنا كنا ساكنين هنا، ساكنين راه تحت واحد الدار وجينا تنشوفوا وتنتعاونوا معاهم. والله يرحم المرحومين ساكن ديالنا جيراننا، الله يرحمهم برحمته، الله يجعل عليهم رحمهم وخيره. فرق الوقاية المدنية تخوض سباقا حقيقيا مع الزمن لانتشال الضحايا من تحت الأنقاض التي تهاوت بشكل متتابع. عمليات الإغاثة تتم بحذر شديد باستعمال الآليات الثقيلة وسط طوق أمني لتأمين المحيط وضمان سلامة المتدخلين. ما طاحوش ديال الديور تقريبا، دابا ماشيه دابا تقريبا 17 ديال الناس اللي ميتين، وباقيين دابا الناس راهم تيجبدوهم. الناس ديال السلطه خدامين معنا الله يكثرهم بخير، وصحاب الناس المعاملين ديال رجال الدرك. وهذا الشيء هذا راه وقع من البارح تقريبا مع ديك جوايه، قلت سعد وقعت هذا المشكل هذا. اذا دابا هذه 4 الصباح وما باقي الناس يجبدوهم. وعطفا على هول الفاجعة التي تعكسه ملامح وشهادات الساكنة المصدومة في عين المكان، باشرت السلطات المختصة تحقيقاتها العاجلة تحت إشراف النيابة العامة المختصة. التحقيق يسعى لتحديد الأسباب التقنية للانهيار وترتيب المسؤوليات وراء هذه الكارثة الإنسانية. أفادت السلطات المحلية بعمالة فاس أن حصيلة ضحايا حادث انهيار بنايتين سكنيتين بحي المستقبل بالمنطقة الحضرية المسيرة بمدينة فاس ليلة الثلاثاء الأربعاء ارتفعت للأسف الشديد بعد نهاية عمليات البحث وإزاحة الأنقاض بمكان الحادث إلى 22 حالة وفاة وإصابة 16 شخصا بجروح متفاوتة الخطورة. وأوضحت السلطات المحلية أن المعطيات الأولية تشير إلى أن البنايات المنهارة تعود عملية تشييدها إلى سنة 2006 في إطار عمليات البناء الذاتي لفائدة قاطني دوار عين السم ضمن برنامج فاس بدون صفيح. وبالموازاة مع البحث القضائي المنجز في الموضوع تحت إشراف النيابة العامة المختصة، فقد تم، يضيف المصدر ذاته، الشروع أيضا في إجراء تحقيقات إدارية وخبرة تقنية عهد بها إلى مكتب دراسات متخصص بهدف تجميع كافة المعطيات المرتبطة بالحادث وتحديد الأسباب التقنية الكامنة وراء انهيار البنايتين، والوقوف على كل الاختلالات الإجرائية التي قد تكون شابت المساطر القانونية والضوابط التنظيمية المعمول بها في مجال التعمير والبناء. وتهدف هذه التحقيقات ذات الطابع الإداري والتقني حسب السلطات المحلية إلى توضيح حجم المسؤوليات الإدارية والتقنية التي أفرزتها هذه الواقعة المؤلمة.